سلام، واش راكم؟ J'espère كامل تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد و recette جديده. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم يلقاكم كامل مهنيين وبخير وعلى خير. Alors كيما راكم تشوفوا، الوصفة تاع اليوم راح تكون كيكة بالليمون البارده. هاد الكيكه راح شوفوا كيما راكم تشوفوها، c'est pas un gâteau اللي راح يكون compliqué ولا حاجه، au contraire كيكة راح تكون بسيطة vraiment وسهلة التحضير وتنتكل باردة. واش نقول لكم، كي تنتكل باردة تبرد على القلب في هاد السخانه اللي رانا فيها. Donc ان شاء الله الوصفة تاع اليوم تنال اعجابكم وتسيوها وتبعتوا لي تطبيقاتكم على صفحتي في الانستغرام ولا مجموعتي في الفيسبوك. ويلا بينا la cuisine نحضروا الكيكه تاعنا البسيطه. Donc خديت un récipient، درت فيه حبيبه تاع البيض تكون بدرجة حرارة الغرفه، نص كاس تاع السكر. شوفوا هنا انا استعملت السكر البني juste pour نشوف le goût اللي تمدهولي في الكيكه. Donc نتوما انا حسيت الكيكه ما تبدلش le goût تاعها بالسكر sucre roux، السكر البني ولا السكر العادي، c'est la même chose. Donc نتوما تقدروا تستعملوا السكر العادي الابيض. من بعد نضرب bien بال fouet manuel bien sûr، اللي حبت تستعمل ال batteur تستعمل حتى تحسوا السكر تاعكم داب. من بعد زدت نص كاس تاع الزيت وكاس غير ربع تاع الحليب كيما راكم تشوفوا. بالنسبة la farine ولا الفرينه، استعملت كاس ونصف تاع la farine. هنا في الاول درت الكاس الاول، زدت معاه un sachet تاع la levure chimique ومغرفه صغيرة تاع la vanille، قرصة تاع الملح، وزدت la pâte arôme تاع ال citron. نضرب très très bien وندخل bien هذيك la farine في l'appareil تاعي باش ما ديرليش les grumeaux هادوك. من بعد نجي نضيف، شوفوا la texture تاع l'appareil تاعي. من بعد هنايا نضيف نصف الكاس الثاني تاع la farine، يعني en tout درت كاس ونص تاع la farine. Voilà، ندخل bien هذيك la farine ونضرب très très bien. في الاخير زدت عليها مغرفه كبيرة تاع الخل الابيض. Donc هذا بالنسبة للكيكه. في هذه المرحلة درت le four تاعي يسخن 5 دقائق من قبل. على بالي هاد السخانه اللي رانا فيها ما تقدروش كامل تشعلوا ال four à l'avance، donc حاولوا نتوما تشعلوه غير 5 دقائق. هنايا جبت هاد le moule rond، نتوما استعملوا ال moule اللي عندكم في المنزل. Donc نفرغ l'appareil تاعي ولا الكاتو تاعي، طيبته على 180 درجه مده 20 دقيقه، كان le gâteau تاعي واجد. في هذه الاثناء انا حضرت الكريمه. نبداو بكريمه الشونتيي. شوفوا انا كي شريت الشونتيي درتها directement في الفريجيدير وخليتها تبرد. Donc عندي كاس تاع la poudre chantilly مع كاس تاع الحليب يكون بارد حتى يقدر يكون جامد. Donc voilà، طلعت bien هذيك la chantilly très très bien. كيما قلت لكم شونتيي باردة والحليب يكون بارد vraiment، نطلع très très bien. من بعد زدت لهم زوج مغارف كبار تاع la noix de coco. هاد la noix de coco تقدروا تستغناو عليها، لكن انا في الكاتو زادت لي النص. شوفوا عطات له واحد البنه la crème وال gâteau ما شاء الله. وزدت تاني كيما شفتوا la pâte arôme تاع citron. نضربت très très bien هاد la chantilly حتى تطلع ونردها في الفريجيدير باش ما تحبطليش. من بعد نروحو نحضروا كريمة الليمون. كريمة الليمون واش فيها؟ فيها حبيبه تاع البيض اللي تقدروا تستغناو عليها complètement، انا موالف ندير هاد الكريمة بدون بيض. من بعد زدت نص كاس تاع السكر مع نص كاس تاع عصير الليمون ومغرفه كبيرة تاع la maïzena ولا النشا. Donc voilà، ندير هاد ال mélange تاعي على نار متوسطه حتى تقال. من بعد كي تقال نجو نزيدو لها une cuillère تاع la margarine ولا الزبدة تكون طرية وندخلها bien باش la crème تاعي تولي lisse. Donc هادو هما مكونات الكريمة تاعي. كما قلت لكم الحبيبة تاع البيض تقدروا تستغناو عليها، انا موالف déjà ندير الكريمة بدون البيض وتجيني ما شاء الله، باش يكون le gâteau تاعكم plus économique. هذا ما كان. Donc تقدروا ديروها وتقدروا تستغناو عليها. Le gâteau تاعي bien sûr طابلي، خليته برد شويه، قلبته وهنايا درت un sirop حنشربوه بال sirop. درت نص كاس تاع السكر مع كاس تاع الماء، خليتهم على نار متوسطه. كي بدا يغلي حسبت le sirop تاعي 8 دقائق وطفيت عليه. نشرب le gâteau تاعي très très bien. شوفوا دوك تشوفوا معايا. Donc نشربو très très bien باش يجيني مشرب، ما يجيش le gâteau تاعنا ناشف. Donc voilà، شوفوا هنا كي نمس le gâteau تاعي نحسوا انه شوفوا. تشرب très très bien. هنا كي ندير هاد le geste ونلقى le sirop يخرج، نحبس le sirop، ما نزيدش نكمل نشربو، يعني le gâteau تاعي راهو شرب suffisamment. Donc voilà، من بعد نجيب كريمة شونتيي لي bien sûr باردة. Le gâteau تاعكم لازم يبرد complètement باش نديرو la chantilly من الفوق، ماشي يكون tiède، يبرد complètement. من بعد نجو نديرو la chantilly كيما راكم تشوفوا اللي طلعناها، حتى هي تكون باردة نستويها. نعاون روحي بال coupe-pâte، دوك تشوفوا معايا، باش نعطي الكاطو تاعنا وتش يكون lisse ويكون bien fini. من بعد كي نخدم le gâteau تاعي، ندير له كامل la chantilly، لازم نردو في الفريجيدير باش ندير الطبقة الاخيرة اللي هي كريمة الليمون، parce que راكم تشوفوا السخانه، vraiment نتوما تخدموا هذيك la chantilly تحسوها راهي تطلق في روحها. Donc voilà، نستوي bien، نعاود نردو كيما قلت لكم في الفريجيدير. من بعد نجي حتى يشد روحو bien ونجي نضيف له الكريمة تاع الليمون. La même chose، كي نكمل نخدم الكريمة تاع الليمون، نعاود نرد le gâteau تاعي ونخليه على راحته حتى يبرد complètement. ومن بعد bien sûr نديرو له تزيين بسيط. تزيين بسيط كنت زينتو bien sûr ب les rondelles تاع citron. هاد le gâteau جا ما شاء الله قوة في البنه. Donc voilà، هذا هو le gâteau تاعي في شكله النهائي. غاتو خفيف، مقادير كيما شفتوها اقتصادية ما شاء الله. السعر الثاني تاع الليمون vraiment راهو حبط هاد الايامات par rapport للشتا. انا وحده je suis étonnée، السعر تاع الليمون كان في الشتا غالي alors que c'est la saison ديالو، وهاد الايامات راهو حبط. اللي حب bien sûr يشري quantité ويدير مركز الليمون، راهو السعر تاعو normalement راهو في متناول الجميع. Donc voilà، شوفوا قطعت le gâteau تاعي. هنايا كنت درت له تزيين بسيط ب les rondelles تاع ال citron، وكانت عندي شوية chocolat à tartiner درتها في la poche à douille، وكنت شاركت معكم هاد التزيين في الانستغرام، في les stories تاع الانستغرام. Donc voilà، ال gâteau تاعي جا ما شاء الله خفيف بنين. Le cake هذاك مشرب لداخل، هذيك الكريمة كيما راكم تشوفوا شدت روحها. ان شاء الله يكون هاد le gâteau يعجبكم وتسيوه bien sûr. تاني نقول لكم اللي ماشي مشتركة في القناة تشترك وتفعل الجرس باش يلحقوها كامل les recettes جدد اللي نديرهم، وباش القناة تاعنا تكبر، وانا ان شاء الله نزهيكم ب les recettes الشابين والاقتصاديين. وحنا نتلاقاو في وصفات اخرى حبيباتي، مع السلامه.